طيب طلقتي؟ واه. في شحال ما درنا انا مش live. السلام عليكم حبايبنا، كي راكم دايرين؟ دوك يطلعوا رانا متوحشين كاع، في شحال ما درنا انا مش live. يطلعوا حبايبنا، غادي ندير لكم دوره في المحل. شوف هم يطلعوا ولا مازال؟ 8 طلعوا معنا حبايبنا. السلام عليكم، مرحبا بكم. بوتيك حنين، shopping center حاجة فاطمة، boulevard du Lion. رانا في ال premier étage في ال shopping center حاجة فاطمة، تودو مع ال rond-point تاع حسناوي، قبل ال rond-point تماك رانا على la droite. shopping center حاجة فاطمة، premier étage. هيا لي زارونا وشافوا السلعة عطونا رايكم. Bon، غادي ندير لكم دوره هنا في المحل. كاين بزاف les abonnés دخلوا معنا جدد ما يعرفوناش، بالك ما كانوش موالفين معنا les lives بكري. رانا نبعثوا لهم خطرات يقول لك نحلوا ال colis، بالك السلعة ماشي هي، بالك واحد قال لي بالك نلقى مخده، واحد قال لي بالك نلقى مخده اللي نحل ال colis. كاين اللي مازال ما تعاملوش، كاين اللي بزاف، كاين اللي يدير ال retour يقول لك اللي نحلها اللي غني منا. والحمد لله كاين اللي داو صوالحهم وفرحوا وكومونتاو لنا. بغينا نديرو لكم live باش تشوفوا البضاعة وتشوفوا السلعة وتشوفوا واش راه كاين شي ما كانش، باش نبدو لهم ندير لكم دورية هنا في المحل. هيا طلعوا معنا شوية ب les partages، توحشناكم، في شحال ما درت لكمش ال live. ها البضاعه، اللهم بارك. اوبا، الله يبارك، ربي يبارك فيك زهرة. OK bon، نبدو لكم باش نبدو لكم هذا الموديل جديد. هذا جديد دخل، هذا بزاف حوسوا عليه هذا. شوفي غير la qualité، بزاف ناس راهم هي احسن عاونهم زعما، كاين اللي يشري هكا وكاع، كاين اللي يشوف حاجة ويرسل حاجة، فهمتي؟ Bon، حاجة premier choix بدعية راهي كاينه، اللهم بارك. هاي السلعة كي دايرة هذه ترك، سلعه تركيه اسطنبول. الصواري هيا les tailles 38 40 42 حتى 44 تحبس هذه 46 حتى 46. هاي ولي les strass طلعوا شوية. شوية mais طلعوا. Bon، هذا ال live درناه spécial les abonnés جدد، احسن عاونهم هما. كاين اللي يقول لك زعما راكم تحطوا غير هكا سلعه، رانا نديرو ب les vidéos، اما يقول لك بالك ترسل لي tissu حاجة واحدة اخرى، بالك ترسل لي منه، ما كانوش موالفين في les lives وكاع. كيما واحدة قلتها ما شحال في كيطون par exemple غادي تجي تلقينا رحلنا ولا محل راه باين، ما غاديش حنا على جال بدعية نخصو. دورها شوفوا. عندنا سمعه في السوق الحمد لله يا ربي، الناس كاع تعرفنا. Voilà، تما غادي كي نرسل لك ديري la commande هادي غادي توصلك هادي اختي، ما عجباتكش تبغي تردي ديريها في ال colis، عاودي رسليها نهار تولي عندي. نعطوك حاجة واحدة اخرى ولا نردو لك صوالحك. جلابه اللي سقسيتونا عليها هاي تاع كروشي تاع الخيط، هاي لا اكليهم عليها هادي، بقات منها بزاف. هادي راحت بسم الله ما شاء الله، راحت ما راش باقي منها بزاف، ان شاء الله تعاود تدخل باذن الله. الا متقونه شوفي هادي couleur شابين la qualité. دخلي في العقيدات الصوالح وكاع. ثقيلة ثقيلة connexion ثقيلة. ايوا ثقيلة. voilà فيها ال noir simple كاع مقلبينها. ها مقلبينها واه ما شفتوهاش. شنو نزيدو نقولو بعدين؟ هاي كاينه ما شاء الله اللهم بارك كاع les modèles. كاين سواري، كاين large كيما هاك. هاي هذه كملت، عاود دخلت. هذه كانت كملت، اللي حوسوا عليها قبل راهي عاودت دخلت. هاي في ال doré، في ال doré، هذا برونز ولا doré؟ doré. doré. في ال argent. هذه شابه بزاف. اللي بغات تشوفها ملبوسه تدخل la page، اللي بغات تشوفها ملبوسه تدخل la page وتشوفها، رانا دايرها ملبوسه. la qualité حاجة شابه، قطيفة premier choix، بلا ما نهضروا، حاجة ثقيله. هاي la marque معروفه، حاجة سلعه تركيه ما شاء الله. هذه عاود دخلت تاع الباربي جماعه، صاي دخلت ثلاثة تاع الباربي. هاي عاود دخلت، راهي كاينه ملبوسه. هذه راهي tendance تاع الباربي، هاي راهي tendance، راهي دايرة حاله. هذه كملت لنا كاع. لا، راه كاينه la série، كاينه série. شحال راه فيها les tailles؟ فيها 44 وفيها 46 les tailles، وفيها 42 وال 40، تسمى من 40 حتى 46. 46. هاي هذه toujours ما تلصقش. هذه فيها deux modèles. شوف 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 qualité. قال لي بالك راك راسل لي مخدر نحل ال colis. رانا معروفين حنا هنا محل، الحمد لله، الناس رانا نتعاملوا معاهم غير في la page. رانا من 2017 حالي la page. راه دخل وشوف وجه راه باين. يا ربي، هادو. واه، يهودوا يهودوا بزاف. راهم يديروا لهم، دوك نشوفوا العفسة. هذا الموديل ها اللي تبغى الحاجة نعمرها les strass. دخلي دخلي في les strass، دخلي les strass، ماشي خياطه، ماشي بالكولا ولا شو. شو يدير les strass كي دايرين؟ شنو ندخلو في الصورة؟ هادي. هذا الصواري شباب بزاف. هذا اللي تشوفوه ملبوس، اللي ما شافتهش في ال page راها تدخل وتشوفه ملبوس، شباب بزاف بزاف بزاف. هذا عجبني. شوف اللبسه جي عندها. شنو نزيدوهم؟ كاين خير منا. هذه تبغي ال simple، لبسه شابه تاني بزاف. les strass toujours بالخيط. هذا شباب بزاف. هذا كيما اللي دات منا. الماركة تاعنا في ال couleur. bon، درنا لكم live هذا غير خفوفي باش تشوفوا غير البضاعه، زعما السلعه، تشوفوا la qualité، خاطرش بزاف ناس راهم. هذا درناه في الفيديو، مازال حطيناه. هذا bon راه محطوط فيه ال bleu وال noir. الساب هذا كما كاع عاود يدخل وغادي يزيد يدخل. لا يزيد. bon، هاد السلعة راهي متوفرة غير هنا في البوتيك تاع حاجة فاطمه، centre commercial حاجة فاطمه. هاد البضاعة تاع الترك راه هنا، هي راه كاين غير جلابه والقفطان. هادو اللي راني نوريكم فيهم راهم هنا في ال centre commercial حاجة فاطمه. ها ولا هذا ليسي عاود دخل les couleurs، في ال noir دخل، ها ولا مكاش كاين في ال noir دخل، وراه في ال bleu. وهذه couleur شابه بزاف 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 بزاف. يا ترلح. ملبوسه معاك. ها لا ملبوسه في ال bleu. شوف شوف شوف، تبدا تبدا qualité. انا قلت لي بالك ماشي هي. bon خوتي، حنا كي ترسلوا معايا ليدين، كي نرسلوا لكم colis ما ينتحلش تما، حلي في دارك اختي، ديها قيسيها، ما عجباتكش عاودي رديها، قال بي ردها، نردها لاختي. ça y est، ال colis ما ينتحلش عندي ليدين، هذا spécial لصحاب كيما نقولوا التوصيل. هذه ثاني لبستها بزاف، راهي ملبوسه في الماركه. رانا دايرين معاكم، رانا دايرين لكم كيسموه شد مد، ما راناش نخدموا بال CCP. كاين بزاف تقول لك ما نبغيش نقارع وكاع، بصح نتوما راكم كاين اللي ترسلها له الاخر ومنا بعد يقعد يعيط لك، ها بين حلها تم باغي من يهضر. اما فوق. سلعة دبي، الهند. زيدي هذا البدعية، قلتي راه كاينة السلعة، ما شاء الله، اللهم بارك. صاي، هذا درنا غير خفيف كيما هكا. هذا راه فيه les tailles. هذا بروحها جبناها la série كبيرة هذه، إلا تزيد فيه 44، زيد 44، 46، 42، 42. حاجة صواري. قفطان قطيفة الواد toujours متوفر، toujours تلقوا عندي. قفطان راه كاينين، الجوهرة راه كاين. الحمد لله، من تقطع connexion راهي من بعيد وتما. بدعية تاع les strass متوفرة بالفال الاخر. سلعة دبي toujours متوفرة. les pochettes متوفرين. هذا بقاو زوج حبات في خوتي، حبة taille 44 وحبة taille 40. شباب بزاف، ثقيل ثقيل ما شاء الله. هذا ثقيل وما ال qualité تاعها تاع القطيفة شابة. شوف معمر من فوق لتحت، تحس بها أميرة. ها؟ تحس بها أميرة، تجيبها في اللبسة تجي. هذه اللي عندها la taille، هذه ما تقولوش، هذه اللي عندها la taille، وهذه حاجة classe اللي معمرة شوية تاني. كل واحدة أنا جايب لكم كاع صوالحكم سمينة، أنا جايب لها صوالح رقيقة. أرواحي مرحبا بك عند بوتيك حنين، راه تلقي les modèles كاينين. دوري شوف لنا السلعة ما شاء الله، راه كاين les modèles، السلعة كل حد راهي تدخل، اللهم بارك. toujours تلقي جديد، راه toujours عندي. هذه اللي كنتو تحوسوا عليها دخلت، هاي لا دارت حالة. هذه مين راك تجيبو؟ محشوقة ما بقاش منها بزاف، واش باقي منها بزاف؟ واش كاينه taille 50؟ هذه taille 50، ها العريضة، ها رانا نخمو فيكم وفي ال tendance في الحالة هذه. في ال taille صغيرة ما كانش، جبتها لكم direct la série في الكبيرة، في الصغيرة كملتها. هذه الخطرة صحاب السمانات وكاع قالوا لك ما تجيب لنا taille 52، ها 52 تقد، ها تلبسك. هذه تجيب الحزام، حاجة تاع قيمة، راهي ملبوسه عندنا في la page. دخلي la page تلقيها ملبوسه. كاش ما نكومونتو ولا والو؟ ال commentaires شابين ولا normalement ال commentaires شابين، شحال ما درت لهمش like. Normalement راهم متوحشين. انا شبان ولا انا نقول غير نعاود لهم فيها. قلت لي نحل كولي في والدين غاصتني يا بالك. قلت لي بالك راك سلني مخدر، قلت لي خلص مخدر ب 18. لا لا انا شيطان اختي، راني conventionné معاهم. الحمد لله. صافي خوتي، السلعة راه كاين. الجلابه غادي تدخل ان شاء الله تاع الخيط باذن الله. Les pochettes تاع دبي، انا جبت لكم كاع الصوالح اللي كنت حوسوا عليهم تاع العروسة، الجهاز كاع هادو. شوف شوف كي داير. قربي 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 خوتي في ال premier choix. هذا ماشي كولا، هذا ماشي كولا، هذا باليد، ماشي باليد، بالخياطه، فهمتي؟ شوف les strass حرين. كاين اللي ما يعرفش مسكين ولا كاين واحد ما تعرفش، ماشي ما تنتبهش. اصحاب حرفان ينتبهوا ويقولوا لك اليوم. هذا نجيب لك كيفاه في ال copie، نهضروا في الحر اختي. هذه شابه بزاف، نهضر سلعة تاع دوبا كاينه، أميرة العرب. ثاني خوتي راه فيها في ال premier choix، deuxième choix. انا toujours نقول خوتي شي كاين هذا باش ما تخدعوش. أميرة العرب toujours. صاي اللي سياوها واللي يديروها يديروا لنا commentaire، راهي كاينه متوفرة عندنا. صاي خوتي partage les j'aime. الحزامه راهي كاينه، الشال تاع الترك راه كاين، كنزيدوهم. ال solde هذاك toujours راه كاين، ها تشوفوا. les soldes. هذا penderie كاع راه مصوردي كاع، هذا penderie كاع، تلقى جلابه تاع 6 تلقيها 800. هذا قلت لكم spécial، هذا بيفهم جلابه كاع اللي باقيت لي حبه زوج حبه كتفتح. انا درتها penderie، راني دايرها السعر قل من اللي راني شاريها، قل قل. هذيكم نعاود نخدمها، هذيكم نعاود نخدمها، هذه نشريها غالية اكثر من اللي راني نبيعها. هذه مين باقيت لي حبه زوج كون نعاود نجيبها ما نجمش نصورديها كيما حتى نبيع 50 حبه ولا صاي. خوتي، هذا باقي لي حبه حبه، اللي تجيب صحتها تقيس حبه جاية بصحتها. الناس راهي مضروب تدي فيها للعيد. عندي كي دايرة جلابه، اول قيسيها وشوفي شوفي الكراب كي داير. هذا ال penderie كاع راه promotion. شحال ال prix؟ 950، 800، 600 في الحره. راني نهضر لك مدام، راني نهضر لك في الحره، جلابه في الحره. ها قفطان هذا جوهره، هذا 750، صاي 750. 900. ها؟ 900. 750، زيدو نقصوا له. شحال باقي فيه les زوج اللي كاين؟ هذا شحال كي زدنا كي صودينا؟ شحال درنا؟ 9800. 9800، زيدي ديري 800. صاي حنا بلا فرايدي بديناها من دروك فرايدي. ها voilà، في حبه orange، حبه هذه. شحال قلنا؟ 8000. 8000، صاي باش تعقلوا. ها voilà قفطان هذا promotion. شحال هذا فيه؟ هذا راه 26. هذا 26، غادي نديروه لكم 1980، 1980، deux pièces. ها هو العقل عليها 1980. انا خلاص نهبلها من بعد ننسى les prix. 1980 خوتي، باش نعمل لكم هنا في ال centre commercial حاجة فاطمه، ما يخلعكم والو. ال centre بيعو كيفنا كي برا، بيع قل من برا. قادر تلقي حاجة 22، تجي عندي تلقيها 19، 18، 80. ماشي ديال centre commercial. بزاف les commentaires، بزاف les commentaires راهم يجوا ولا الناس يقولوا لنا انتوما في ال centre غالي، بيعوا غالي. انا ما بيعش غالي، كيما انا راني كاين انا قادر نكري برا سومه واحده، ما عنديش علاش نغلي. صاي انا هذه كاين صوالح راني نبيعهم نازلين 200، 300 على السوق، السوق غير كيف كيف. ما كاين اللي تقول لك زعما ال centre زعما السلعة غالية وتبيعوا غالي ولا سومه. رانا نبيعوا عادي، كيما نبيع لك في شوبون نبيع لك هنا، كيما كنت ندير les prix في شوبون نديرهم لك هنا، بالك كاع قل، خاطرش حنا هنا في ال centre commercial رانا نديرو les remises. حنا قالت لك دير لنا برومو في الجلابه التالية please. لا لا، سومه مهبوله. شوفي، خليني التالي، روحي قد ما ينقصوا لك روحي عندي يزيد نقص لك. مليحة هذه، قد ما تلقيها ارواحي. صاي انا رقدتها هذيك جلابه، راني نبيعوها لهم فيها ما نقروهم وندير لك promotion. اختي، كي تجي فكريني راه نزيد نقص لك، ما كاينش كاع مشكل، رانا هنا. صاي شنو نزيدو نقولو خوتي؟ مرحبا بكم اي وقت. اللي بغات دير، اللي راهي برا دير la commande تاعها في الميسنجر. Les modèles تشوفهم هادو كاع اللي وريتهم لكم راهم ملبوسين. دوري دوري دوري، تعجبك ديري تصويره رسليها لنا في الميسنجر، ترد عليك شيره، ديري la commande تاعك توصلك. غردايا، تيبازا، Alger، بومرداس، سيق، وهران، لا حق وهران ما نجموش. شات هذه تلمسان، تموشت، هادو كاع 58 ولايات توصيل. صاي خوتي، ديها يوصل colis، قيسيها، عجباتك ما عجباتكش، ما جاتش قدك، عاودي رديها في ال colis، ديري l'adresse تاعك اسمي منا، عاودي رسليها لي، نرسلك حاجة واحدة اخرى ولا نرسلك صوالحك. صافي باش تعاودي لي تقولي لي نحلها تما، بعد ما تعجبكش تقيسيها لهم تقعد شهر باش توصل لي. هذه هي اللي نقول لكم، تحلوا colis ما تعجبكش. اختي، حنا ما راناش حالين في بلاصة par exemple في سوق داير قيطون، غدوه تجي نلم قيطون تاعي ونروح. انا حالي في centre commercial حاجة فاطمة ولا حانوت ويجي راه باهي، قادر دير les captures، قادر بزاف صوالح، ما غاديش نخسر انا على جال بدعية ولا. صاي اختي، دي صوالحك توصلك السلعه، حلي شوفي قيسي، ما عجباتكش عيطي لنا ولا عيطي الو اختي جاتني كبيره، عطوني taille صغيره، عطوني taille كبيره، كل ما خرجت نبدل لاختي، ماشي كاع مشكل. بصح باش تحليها تما déjà تجي مطبقه، غادي ما تعمرلكش عينيك كيما شفتيها هذيك حتى تقيسيها تبان. اللي نقول لك ديها شوفيها، كيما البارح هذا عيطت لي مسكينه الله يبارك وين بتلمسان، قالت لي نحلها، قلت لها اختي جيتي واحدة ثانية من تيارت، قلت لها اختي حلي روحي، ما عجباتكش عيطي لي. راحت قالت ما عيطتليش كاع، باينة بلي عجبتها. وجا جات عند تلمسان عيطت لي قالت لي صحيت خويا وراني قستها وجات قدي وكاع، فهمتها. قلت لها قادر ما تعجبكش تحطيها لنا تما، هما يكوروها يديروا هكا تقعد شهر باش توصل. تتودر des fois. ها؟ des fois يودر. و des fois يتودر. راكي فاهمه؟ بصح كي ترسليها لي عاود نهار تعاود تولي لي، ماشي كيما ال retour. ال retour يبطا فيا ريدي. اليوم ما نبغوش تحلوا ال colis تما. هذه هي اختي، لا ما غادي نخاولوك، ما غادي نقولوا لك لا اختي ما نبدلولكش ما والو. رانا حانوت كبير ما شاء الله. دي في شغل راكي من دارك تشري، تقيسي، تعاودي، ما يعجبكش موديل عاودي رسلي، مرحبا الاخت. هذا على اكدت لكم على هذه الهضره. هذا ال live spécial درته اصحاب توصيل، ولاو بزاف يعيطونا: يا خويا بغات تحل colis، خويا بغات تحل colis. روحي للدار وحليها، عجباتك ما عجباتكش رديها، نرد اختي دراهمها، نبدلها لها، ما كاش كاع مشكل، رانا هنا. صاي خوتي، مرحبا بكم في ال centre commercial حاجة فاطمه، رانا في ال premier étage، حي الياسمين، boulevard du Lion، rond-point تاع حسناوي. تجو على quatrième périph، rond-point تاع حسناوي، تهودو تهودو تهودو، كاين بالميليسا، رانا حنا les tours باينين، جاي promoteur دايرين كيما هكا، فيه centre commercial. تجو راه كاين محلات، كاين بيتزيريا، كاين قهاوي تحت، تستمتعوا، تجو تشرو، تفطروا فوقا، تتعشوا فوقا، تقهووا هنايا، راه كاين كلشي، ولادكم وين يلعبوا، كاين كلشي. مرحبا بكم، رانا premier étage، حاجة فاطمة toujours. وش نقول لهم؟ السلام عليكم، ان شاء الله في live جديد ان شاء الله، وبالك من الاثنين كاش ما تدخل سلعه وكاش راني نوجد لكم في واحد ال promotion. راني كاين واحد السلعة باقي، اللي حبها زوج، اللي حبها زوج، غادي يجوا، ما تنسوش باش تبروفيتو. مرحبا بكم ورانا هنا يا خوتي. هيا السلام عليكم.